السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتابع اليوم إن شاء الله حديثنا عن تنضيد الأسنان في سياق صناعة الكومبليت دينتشرز. نتابع ما بدأنا بعملية تنضيد الأسنان. تكلمنا عن تنضيد الأسنان الأمامية، اليوم نحكي عن تنضيد الأسنان الخلفية بعلاقات الإطباق المختلفة لكلاس 1 كلاس 2 كلاس 3. خلونا نبدأ. في البداية أود الإشارة إلى وسائل التواصل الاجتماعي. يسرني تلقي أي استفسار أو تعليق أو اقتراح، كما أود الإشارة إلى حاجتي لدعمكم من خلال الاشتراك والمشاركة واللايك والتعليق. تحدثنا في المحاضرة السابقة عن العوامل المؤثرة في عملية تنضيد الأسنان، وذكرنا أو فصلنا في عملية التفاصيل أو العلامات التشريحية، وتكلمنا أيضا عن الدينتوجينيك كونسبت، وبدأنا في الحديث عن الريدج ريليشن اللي قلنا هو العامل الثالث. في المحاضرة السابقة تكلمت عن تنضيد الأسنان الأمامية، وتوقفت عند نقطة الحديث عن تنضيد الأسنان الخلفية بسبب أنه تنضيد الأسنان الخلفية تحكم بعض العوامل يلي الحقيقة تختلف بحسب نوع الإطباق، بحسب نوع سوء الإطباق اللي موجود، بحسب تصنيف إنجل. نحن عندنا 3 تصانيف لسوء الإطباق كما نعلم. خلونا نحكي عن تنضيد الأسنان الخلفية بالإطباق الطبيعي. في البداية نحن بعد ما نضدنا الأسنان الأمامية ننتقل للحديث عن تنضيد الأبر بريمولارز أو الضواحك العلوية. بالنسبة للفيرست بريمولار أو للضاحك الأول العلوي، نحن بنضده بحيث يوازي المحور العمودي للإطباق للأمام، وبنشوف نحن بنلاحظ كيف إنه الحدبة الباكل أو الحدبة الدهليزية بتكون ماس لمستوى الإطباق أو بمسه. لكن لو نظرنا من الخلف حنشوف إنه الحدبة الحنكية لا تمس مستوى الإطباق، فقط الباكل كاسب هي اللي بتمس مستوى الإطباق. إذا بدنا نحكي من الناحية الباكال لينجوال، فحنشوف إنه الباكال ليفل الفيرست بريمولار بيكون تقريبا ماشي مع نفس مستوى الناب ليبيالي أو شفويا. بالنسبة للضاحك الثاني العلوي أو السكند بريمولار تقريبا نفس ما تحدثنا مع الفيرست بريمولار، ما عدا إنه بحالة السكند بريمولار بتكون الحدبتين الباكال واللينجوال مماستين للأوكلوجال بلين أو للمستوى الإطباقي. كمان بنفس الطريقة بيكون التوضع الشفوي موازي لبرز الناب شفويا أو للسطح الشفوي للناب. بالنسبة للتنضيد الرحى الأولى العلوية، طبعا هي مفتاح من مفاتيح الإطباق. أول شيء هي بتكون مائلة خديا من الأمام، بنشوف كيف في نوع أو عملية ميلان بسيط، وتنحدر بالاتجاه الديستال من الجانب. فيما لو نظرنا للتوضع الشفوي حنشوف انه ايضا سطح الباكل للمولر بيتبع سطح الشفوي للضواحك وللانياب. طبعا بالنسبه للتماس مع المستوى الاطباقي، نحن بالنسبه للفيرست بريمولر فقط ريزيو باكال كاسب هي اللي بتمس مستوى الإطباق. ما تبقى من كاسب أو من حدبات بتكون غير مماسة لمستوى الإطباق. لو نظرنا من الناحية الأوكلوجال حنشوف انه الليبيال سيرفيس للمولر يتماشى مع الليبيال سيرفيس للبريمولارز وللكاناين. بالنسبة للرحى الثانية العلوية أو السكند مولر، أيضا بنشوف أنه هي تميل بالاتجاه الديستالي بعيدة عن مستوى الإطباق بشكل أكبر منه مما شاهدنا مع الرحى الأولى العلوية أو مع الفيرست مولر. على مستوى التماسات الإطباقية حنشوف أنه ولا حدبة من حدبات هاي المولر لازم تكون مماثلة لمستوى الإطباق، لكن على مستوى الكاسب الميزيو باكل فبتقترب كثيرا من مستوى الإطباق دون أن تكون مماثلة له. وأيضا على المستوى الشفوي رح نشوف أنه بتكون تتبع تقريبا قوس مع بروز خفيف عن ما شاهدنا على مستوى الليبيال على مستوى الفيرست مولر. وهيك نحن بنكون أكملنا تنضيد الأسنان على المستوى العلوي. مثل ما شايفين التماسات الإطباقية بتكون في على مستوى الحدبات البريمولر والأنياب والسنترالز، وحكينا طبعا عن تفصيل اللي بتعلق بميلان والتماس على مستوى الإطباق على مستوى هاي الأسنان جميعا. وصار بالإمكان نحن نشوف على الارتكليتور توافق الميد انسايزل بين على الارتكليتور مع الميد انسايزل لاين الخط الناصف للأسنان، وأيضا عملية التركيب على الارتكليتور طبعا اللي هي نحن حكينا عنها من خلال المحاضرة السابقة كيف تمت وفق تسجيلات العلاقة المركزية ووفق تسجيلات الفيسبوك، وحكينا من خلال المحاضرة المفصلة عن هذا الأمر. بالنسبة للفك السفلي، بالنسبة لللور فيرست مولر، نحن بعد ما نضدنا الأسنان العلوية الأمامية والخلفية، لما نجي ننضد على مستوى الأسنان السفلية نحن ما بنكمل من خلال البريمولر، لا بنروح لللور فيرست مولر لحتى نضبط مفتاح الإطباق، لأنه نعرف نحن أنه
المفاتيح الإطباقية على مستوى الفيرست مولرز، فبنضد اللور فيرست مولر بحيث تميل لسانيا. يعني الميلان دائما نحن بنعرف بالنسبة للفك العلوي بتكون الفيرست مولر بتكون مائلة قليلا بالاتجاه البكل، لكن في اللور مولر فبتكون مائلة قليلا إلى اللساني. تقريبا هي الأسنان الوحيدة اللي بتكون ميلانة لللينجوال. فيما لو نظرنا إلها من الأمام كمان رح نشوف أنه هي مائلة بالاتجاه الميزيال من الجانب البكال أو من الجانب الخدي. جميع حدبات الفيرست مولر حتكون أعلى من مستوى الإطباق لحتى تدخل في الوهاد وتحقق لي الإطباق الوحدة الميزاب اللي هو مطلوب من خلال إطباق طبيعي من خلال مفاتيح الإطباق على مستوى المولر. أيضا رح نشوف أنه الديستال كاسب بتكون أعلى قليلا من باقي الحدبات على مستوى الفيرست مولر. مفتاح الإطباق اللي نحن بنحرص على أنه نحققه من خلال التنضيد اللور فيرست مولر مع الأبر فيرست مولر هو بيكون من خلال أنه نحن الميزيو بالاتال كاسب بالأبر فيرست مولر لازم تعمل لي أكلود أو تطبق في السنتريك فوسا للرحة السفلية الأولى أو اللور فيرست مولر، وهذا ما نحن بنسميه بالأوكلوجال اوفرجيت. أما على المستوى البكل فالميزيو بكال كاسب للأبر فيرست مولر بتكون عم تطبق في الميزاب الخدي للور فيرست مولر. بعد ما نضلنا اللور فيرست مولر بنروح بنضد الضاحك الثاني السفلي السكند بريمولر، بنضده بحيث يكون موازي للمحور العمودي من كل الجوانب مثل ما شايفين، ما بيكون في أي ميلان عكس ما شاهدنا مع الفيرست مولر. أيضا على مستوى الحدبات بتكون أعلى قليلا من مستوى الإطباق، بنعملها تقريبا بحدود 2 ملم أعلى من مستوى الإطباق. وأيضا نحن بنحرص من خلال عملية إطباق أنه نحن نحاول تكون الباكال كاسب للسكند بريمولر متوافقة مع الميزيال ريج أو الارتفاع الحفافي الأنسي للأبر سكند بريمولر. بنفس الطريقة بالنسبة للفيرست بريمولر، لكن رح نحكي بشكل مفصل كمان عن يعني في خصوصية بالنسبة للفيرست بريمولر من خلال حديثنا عن الكلاس 2 والكلاس 3 كارينجمنت للأسنان الخلفية في الفك السفلي. بالنسبة للور سكند مولر فتنضد بحيث يكون المحور الطولي مع ميلان أكثر بكلي وميزيالي من الرحة الأولى أو الفيرست مولر. أما بالنسبة للتماسات مع الإطباق فالحدبات اللسانية حدبات الإرشاد بتكون مماثلة للإطباق، وبنحاول إنه نحن نحقق المفاتيح الإطباق أو نحاول إنه نعمل الإطباق مع الأبر سكند مولر بنفس الطريقة اللي عملنا فيها التمفصل بين الفيرست مولر أبر لور. بشكل عام الحدبات البكل والسنتريك جروفز للأسنان الخلفية السفلية يجب أنه تكون متوافقة مع النتوء السنخي، فهذا أمر مهم جدا أنه نحققه أثناء أيضا عملية تنضيد الأسنان. طبعا حكينا بالتفصيل عن هذه الأمور من خلال محاضرة مفصلة قبل هيك لما تكلمنا عن العوامل اللي بتساعد على أنه نحن نعمل إطباق مثالي في صناعة الكومبليت دينشرز. وهيك بصير اكتمل عندي التنضيد على مستوى الأسنان الأمامية والخلفية، وبالإمكان نحن أنه نشوف كل الاعتبارات اللي حكيناها سابقا من خلال الأوكلوجن نتحقق منها على مستوى الانكلينيشن، على مستوى الأوكلوجن، على مستوى الأوكلوجن كي، وأيضا توافق الميد انسايزال بين مع الميد انسايزال لاين على مستوى الأسنان. بالنسبة لحالات الكلاس 2 وهي حالات تراجع الفك السفلي أو تقدم الفك العلوي بحيث يكون في عندي زيادة في الأوفرجيت، عادة بيكون في عندي صغر بحجم الفك السفلي زيادة بحجم الفك العلوي، فمع هاي النوعية من العلاقات الفكية بيكون الأوفرجيت تقريبا 5 إلى 6 ميلي. نحن بننضد بنفس الطريقة اللي نضدناها مع الكلاس 1 مع فروق بسيطة تشمل أنه الأسنان الأمامية السفلية نحن بنضدها مع أوفرجيت أكبر 5 إلى 6 ملم، وأوفر بايت بنحاول نحافظ عليه بحدود 2 ملم مثل ما شايفين. فنحن نحاول إنه نخلي الأوفرجيت مثل ما هي لأنه هذا بيعزز استقرار الأجهزة. أيضا بيتم بسبب صغر حجم الفك السفلي بيتم حذف الضواحك السفلية الثانية من التنضيد. فبنشوف نحن كيف الفك العلوي بنفس الطريقة التماسات الإطباقية اللي حكينا عنها على مستوى الأسنان العلوية، على مستوى الأسنان السفلية بيتم حذف الضاحك الثاني. بالنسبة للعلاقة الفكية اللي هي من نوع كلاس 3
فإحنا بنقلل الأوفر بايت بسبب أنه حالات الكلاس 3 هي حالات تقدم للفك السفلي أو تراجع للفك العلوي. فهنا نحن بنحاول نقلل الأوفر بايت إلى 0 ل 1 ملم. نحاول نعمل نوع من إطباق الحد لحد، بنعمل سحل أو حتى حذف لضاحك في كل جهة من الفك العلوي، لأنه هون المشكلة بمستوى حجم الفك العلوي. ومنحاول مثل ما قلنا أنه نعمل إطباق حد لحد أمامي. هون بنشوف كيف الضاحك محذوف من الفك العلوي. هاي الطريقة بنقدر نحن أنه نحقق معظم ما نحتاجه لتأمين استقرار الأجهزة من خلال الأوكلوجن، من خلال تنضيد الأسنان. بهذا الشكل تنتهي محاضرة اليوم. أتمنى أن المحاضرة كانت مفيدة. نحن بعد ما تحدثنا عن تنضيد الأسنان وحكينا عن العوامل المؤثرة في تنضيد الأسنان الثلاثة الأولى، والمحاضرة القادمة رح أخصصها إن شاء الله للحديث عن آخر عاملين مؤثرين في تنضيد الأسنان، وهما تحقيق الإطباق المتوازن أو البالانس أوكلوجن. ونحكي أيضا عن النيوترال زون تكنيك، نحكي عن تحقيق هذه التقنية وفوائدها من خلال المحاضرة القادمة. دمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.